السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم مع وصفه جديده من قناه مونيا روزا. كما شفتوا فيديو شورت يعني قريبا غنوجد على قناه ديالي. كما شفتوا درت كيك بالحامض ودرت كريمه الحامض، يعني كريم باتيسيات الحامض اللي طيبته ودرته في الثلاجه برد. زدت عليه كريمه سائله حلوه وطربتهم وزينت بهم الكيك ديالي مع تزيين خطوط بالشوكولا. كما تشوفوا التزيين دائما تبقى اختياري. ان شاء الله غتكون هاد الكيكه على قناه ديالي بفيديو طويل وفيه تفاصيل مقادير وطريقه، ونخليكم حتى الفيديو ان شاء الله.